تستغل الفرصة وتروح تتصرف تصرفات دنيئة. عيب. احلى مشروع مع احترامي، يعني مو شر البلية ما شوية خجل، 5 ملايين، استحوا. 10 ملايين، ليش استنزف شعبكم كاتل الفقر. بس تجي تقول له شنو انت من تجي ونايم؟ قال ولا التعيين. شعبكم فقير، اكو عوائل ما عندها بيوت. ها؟ استحوا شوية. ولا التعيين الا تعيين على اساس نسبة الشباب 65% من مجمل الشعب العراقي، وما عندهم شغل. صرفوا الفلوس لتشغيل الشباب، شجعوا القطاع الخاص. رجل كرسي ما تحصل من الحسين ومن الشعائر، وهذه أبناء المنبر. اسمعوا صرختهم بربكم، لا حد يحاول يقترب منا، واحنا نقيم مجالس الحسين. صلوا على محمد.